مرحبا، كيف الحال؟ شو الأخبار؟ طبعا معكم محل Zookeeper، Pomeranian teddy bear و toy poodle teddy bear. طبعا هاي من أجمل وأحلى أنواع الكلاب بالعالم. هاي هم دائما طبعا بتنافسوا بين بعض، لأنه هاي الكلاب أكثر كلاب مشهورة حاليا في العالم، والناس بيحبوا يربوها جوا البيوت. طبعا بتشرفونا في محل Zookeeper، بتقدروا تيجوا تشوفوهم. طبعا كل كلب فيهم له ميزة معينة. طبعا Pomeranian معروف انه كلب نقش كثير، ال toy poodle كلب ما بيعمل حساسية، ما بيعمل تساقط شعر. طبعا بتشرفونا، اهلا وسهلا فيكم. طبعا الكلاب واضح مستواها على الفيديو.